السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون مليحة واحوالكم تكون مليحة. ومن جديد اليوم رانا في ال marché تاع الرفراف، الحانوت 36. donc نجي خارجه نوريكم la ruelle وين. هذا الشيرات اللي قالوا ديري لنا البدعيات. donc غادي ن essayer باش نفيلمي لكم بشوية parce que la dernière fois قلتوا لي راكي تستفقي شوية في les vidéos. donc هذه هي الحاجة اللي بغيت نقولها لكم. الا شفتوني مازلت نستفاك في les vidéos، essayez باش ديروا لي les commentaires باش نزيد نصحح التصوير تاعي. وراني ن essayer باش نوري لكم حتى لتحت وما نزغطش بزاف، سمحوا لي على كل حال. donc هذا عنده بدعيات شابين و au même temps les prix عنده raisonnables. غادي essayer باش نقول لكم les prix. كيما هادي normalement قال لي دير 200 mille، d'accord. donc كيما قلت لكم هذه هنايا دير 210، هادو قال لكم هنا 195 الف، هنا تاني 195. شوفوا هادو البدايات كاع قال لي راهم بين 200، 195، 175. صاي كيما هادي هنايا 210. صاي هنا البدعيات شوية شغل moitié moitié في الدراهم، زعما شغل ماشي غاليين بزاف. au même temps la qualité تاع القطيفه شابه بزاف، شغل القطيفه اللي كانت تجي بكري كيما تاع فوتون وكاع. donc تاني كاين كيما هاك، شوفوا هذه شحال simple وشابه، هذه le prix تاعها 195 الف. هي حتى لتحت les couleurs فيها هذاك ال rose وفيها ال grenat. كاين تاني هادو جايين هكا تاع كبارات، كاين هكا في ال bleu. donc هادو شوية غاليين، قال لي هنايا كيما هادي 300 mille، هادي 300 mille. هادي جاية style تاع بدعية تاع قيمه، مش عارفه الا كنت تشوفوا، شوفوا كي جاية بدعية جاية تاع قيمة. هادي كاين تاني هذا style كيما هاك، هادي في ال noir، هادي دير 350. شوفوا chargée حتى لتحت. كاين تاني كيما هاكا دير 400 و هادي قريب 500 تاني هاكا، بصح هادي القطيفه تاعهم هنا تتبدل. كاين تاني هادي 480 هي. كاين كيما هاكا في ال bleu، جاية هادي في les côtés معمره normalement هكا، واه جاية في les côtés فيها جاكوار. كاين تاني هادي في ال vert 395 الف. كاين هادو هكا، هادو قال لي 300 تاني 85. وكاين كيما هكا، هادي عجبتني بزاف، le prix تاعها تاني قريب 500. وهنا les prix ما راهمش حتى 800 كاع، هنايا راهم بدعيات شابين وتاع قيمة و au même temps ما يفوتوش 500 الف. كاين تاني كيما هكا في ال bleu، هادي le prix تاعها 450 mille. donc غادي ن essayer باش ندير لكم les prix الشيرات باش زعما تكون فايده في الفيديو. وحده دارت لي commentaire قالت لي زعما كيما كاش ديري لنا les prix ماناش نستفادو بزاف. هادي le prix تاعها تاني قريب 400. هادي في ال vert، هادي جاية vert pistache هكا. هادي واحد la couleur، واحد الموديل شابه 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 تهبل، هادي classe vraiment classe. كاين تاني هكا، هادو كاع راهم بين 400 500، نتوما روحوا عنده وشوفوا. كاين تاني هذا جو style caftan، هذا style caftan يدير 790 الف، c'est-à-dire قريب 800 mille في ال vert rotana. وكاين تاني هادي تاني قريب 500، تاني جاية كيما هاك ب la ceinture. وكاين هادي ف le mauve، هادي 500 500. سمحوا لي على الاصوات parce que راني في marché، donc c'est normal يهضروا بال fort وكلشي. donc كاين تاني هادي في ال vert. المهم كاع هادو entre 500 mille، d'accord. وعنده شوية تاع جلاليب، كاين هكا في هادي. شوفوا اللي قالت لي ديري لنا جلاليب تاع peau de chameau، شوفي مازال ما لقيتش حانوت يبيع غاية تاع peau de chameau. شوفي هادي في الفيغ اختي شحال شابه، بلا ما لقيت لكم حانوت يبيع غاية. كاين تاني عنده جلاليب هكا شوية تاع قيمة، عنده تاني هكا، عنده هاك. كاين كيما هاك، وعنده ثاني les pyjamas اللي راها تجهز، تبغي بيجاما تريكوها طويل. وكاين ثاني هادو بدعيات تاع كبارات تاع كل يوم. قلت لكم هادو قال لي entre 2000 هكا. لا ثاني هكا بيجامات ثاني ب les strass كيما هكا. donc هذه هي. donc كاين ثاني هادو هنايا الفوقه، بغيت ثاني نصورهم لكم. هادو قال لك من 210، هنا يقلعوا من 210. شوفوا شحال شابين. c'est la première fois نلقى حانوت عنده كاع البدعيات وكاع le choix اللي تحوسوا عليه تلقوه. c'est la première fois، خاطرش ديما نلقاو حاجة زوج وصوالح اخرين ما نلقاوهمش، donc ما يكونش عندك le choix كيفاش تخيري. ومنا كيما قلت لكم، قال لكم يقلعوا من 300 mille، هنا يقلعوا من 300 mille. شوفوا هذيك تاع الخامسة شحال شابه، هذه هنايا في ال vert pistache، وها راها تاني في ال vert d'eau من 310. donc غادي نوريكم الدخلة تاعه وين جاية باش ما تتلفوش. donc دروك انا خارجين من marché رفراف. donc ال marché رفراف en face la Coupole، منا تدخلوا منا en face la Coupole. donc غادي نوريكم en face la Coupole، تخرجوا منا. سمحوا لي، الغاشي راهم يفوتوا، ما قديتش نوريكم. donc هنايا منا تخرجوا، غادي تلقوا هادو اللي يبيعوا طوابل وكاع، تخرجوا كاع حتى لي تجوا على طريق منا. donc هنايا، donc كي تجوا هنايا هادي راها باينة هاد البلاصة هنايا، ça y est. donc هنايا تجوا تدخلوا مع هاد الطريق، ça y est، هاد الطريق راها معروفة تاع la Coupole، وتدخلوا منا مع صحاب الطوابل، تدخلوا مع marché تاع الفراف. راه حانوت قال لكم numéro 37، راه باين عنده زوج تاع الدخلات. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ما تنسوش ديروا لي abonner و j'aime، وان شاء الله في فيديو جديده.